السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في التمرين الأول درس الإسقاط. Donc aujourd'hui on va faire le premier exercice Inch'Allah sur la projection dans le plan. ما تنساوش اللي عجبكم الفيديو تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس وتعملوا لنا واحد لايك باش اللي عجبكم ان شاء الله باش تشجعونا حنا ايضا باش نقدموا لكم ان شاء الله الجديد على بركه الله. Donc soit ABC un triangle M et le milieu de BC et D un point tel que MD égale un quart MA. واحدة الأربعة MA. Soit E le projeté de D sur BC parallèlement à AB et F le projeté de D sur BC aussi parallèlement à AC. Premièrement, construire une figure convenable. Alors, on dit ABC un triangle. Nous le triangle. C'est un triangle quelconque, je suis dans le cône isocèle équilatéral, un triangle, et M le milieu de BC. M maintenant dans le milieu. C'est le point M. Et le point D, c'est un point de plan tel que MD, le vecteur MD égale 1 sur 4 MA. Le vecteur MD, عنده علاقة مع le vecteur MA. هو le vecteur MA عنده le sens vers le haut, le vecteur MA, ou MD un quart. Donc MD, MA هي هذه. هذه le vecteur MA و MD c'est un quart. يعني 4 نقسم على 4. نسال 4 ديال القطع وغادي ناخذ يعني ان كار ام دي غنطلق من ام وناخذ واحد لابارت يعني غتجينا دي هنا هاد البلاصه هادي هذا هو دي soit E دابا عندنا E le projeté de D sur BC. donc E هي le projeté الاسقاط تاع النقطه D على بي سي. يعني هاد لاضغوات بي سي هي اللي غنبقى ندير عليها الاسقاط مي باراليلمون افيك ا بي. يعني غنمشي اون باراليل افيك ا بي. يعني ضروري خصنا نمشي باراليلمون ا بي. ها هي ا بي باردون ا بي غنمشي باراليلمون لعند دي باش نلقى لو بروجيتي باش نلقى الاسقاط تاعها. نورمالمون خصكم تستعملوا ترسموا باستعمال المستقيم والمساعد. هنا عندي هي قلنا هي او يعني خصني باراليلمون افيك ا بي والاسقاط غادي يكون سور بي سي. يعني او المسقط يكون على بي سي. اي عندي اف لو بروجيتي دو دي le projeté de D sur BC aussi. mais غندير عاود الاسقاط على BC mais parallèlement avec AC هاد المرة. يعني غنمشي en parallèle avec AC بهاد الطريقة. إلا بغينا نستعملو مستقيم مساعد أول حاجة غدير العمودي. يعني أول حاجة نعطيكم هاي الطريقة نيشان. أول حاجة غتحاولو ترسمو نتوما العمودي ها هو ومن بعد داك العمودي نديرو عاوتاني عليه عاوتاني العمودي عليه. نعطيكم نيشان على الشكل
غادي يجي 100% هو هذاك. هي غنلقى هاد النقطة، يعني هذا خصو يكون ضروري متوازي مع أصل. من بعد كنمسح هذاك المستقيم المساعد. ها هي اف. دونك اف لو بروجتي دو دي سور بي سي، لأن اف غتنتمي لبي سي، المساقط دايما تينتميو لداك المستقيم اللي كندير عليه الإسقاط، اي باراليلمون افيك اس، يعني النقطة اللي بديت منها مع النقطة اللي رسمت مع الإسقاط ديالها كيكون واحد المستقيم اللي تيوازي هذاك المستقيم اللي كنديرو معاه التوازي يعني في الإسقاط ديالنا. كملنا دابا لا فيغور حنا رسمناها. Deuxièmement, montrer que ME كتساوي 1/4 BC MB. Montrer que ME égale un quart MB. كتلاحظوا بدا أول حاجة خصكم تلاحظوها هاد لو كويفيسيون دو كولينياريتي ديجا كاين عندي في لي دوني، راه في لي دوني كاين، يعني عندي MD كتساوي 1/4 MA، ولاحظنا بأن هاد يعني هي لو بروجيتي نتاع دي، يعني ام بقات هي هذيك لو بروجيتي ديال دي، يعني غادي نخدم هذا بالبروبريتي تاع لا بروجيكسيون. قلنا بان لا بروجيكسيون كونسيرف لو كويفيسيون دو كولينياريتي دي دو فيكتور، بها غادي نخدمو. الوغ غادي نبداو السؤال الاول على بركه الله. السؤال التالي الاول هو لا فيغور. السؤال الثاني قلنا ام دي لانه عطاوه ليك معطى في لي دوني غنبدا به. قلنا ام دي ايكال ان كار ام ا اي عاوتاني لي دوني شنو عندي فيهم؟ عندي او، هنا مثلا ناخدو اي سوا اي لا بروجيكسيون sur BC parallèlement avec parallèlement à AB، لأن E هي المسقط نتاع دي اللي ندير الإسقاط بالتوازي مع AB. ألوغ شنو عندي؟ لا بروجتي، يعني اعتبرت هاد يعني غنخدم بهاد لا بروجيكسيون، غندير الاسقاط على بي سي بالتوازي مع ا بي. لو بروجتي دو غادي نشدو نقطه بنقطه، شتي كتاخدو هادي نقطه بنقطه. لو بروجتي دو ان نبداو ب ام. قلنا لو بروجتي دو ام سور بي سي باراليلمون ا بي هي نفسها، لان ام كتنتمي لبي سي، هي نفسها هي ام. علاش؟ كار ام ابارتيان ا بي سي اللي كتنتمي للمستقيم اللي كندير عليه الاسقاط. الوغ لو بروجتي دو شنو الثانيه دي هي او، هادي عطاوها لنا هو في المعطيات، يعني ماشي ندير شي تعبير، ممكن نديرو شي تفسير، ممكن ندير يعني ان دي او راه تيوازي ا بي. عاوتاني نمشيو للاخرى، عندنا ام درناها ديجا هي ام. الوغ لو بروجتي دو دي هنا هو او، لو بروجتي ام حنا عارفينو، لو بروجتي ديال ا، لو بروجتي دو ا sur BC et parallèlement avec AB، يعني غنمشي هكا من ا كتنتمي اصلا ل AB، يعني غنلقاو بي car A appartient à AB. Et puisque la projection conserve le coefficient de collinéarité دونك غادي نلقاو ام، عندنا ام بروجتي ام هو ام،
لو بروجيتي قلنا ديال دي هو او ايكال ان كار. دايما عينيكم على هادي. لو بروجيتي د ام هي ام ولو بروجيتي د ا هو بي. حنا بينا الاولى. الثانيه عاود بنفس الطريقه غير غادي نبدلو دابا لا بروجيكسيون. كنا كنديرو لا بروجيكسيون سور بي سي باراليلمون ا بي. دابا غنديرو لا بروجيكسيون باراليلمون ا سي. هذا هو الفرق. هنا نسميوها بي بريم لانها اون اوتر بروجيكسيون. عندكم تخدموا نفس الحرف هنايا. دونك شنو غادي نلقاو دابا؟ عندنا بالنسبه غنبقاو نديرو دابا باراليلمون افيك ا سي يعني التوازي مع ا سي. لو بروجيتي دو ام توجور لو ميم. اي نقطه كنتمي اصلا المستقيم اللي حنا كنديرو عليه الاسقاط راح المسقط ديالها هو نفسها. دونك سي سا بروبر بروجيكسيون. دونك لو بروجيتي دو ام سي ام ندير لا بي بريم. لو بي بريم دو ام هي ام كار نفس التعليل كار ام ابارتيان ا بي سي لان المستقيم اللي كندير عليه لا بروجيكسيون ما تغيرش دائما هو بي سي. بي بريم de D cette fois, P' de D, la projetée de le projet de D, c'est F, le parallélisme avec AC, c'est F, car DF parallèle avec, عطاوها أصلا في المعطى نقدروا ما نديروش هذا لأنهم عطاونا أصلا في المعطى نقدروا ما نديروش التعليل المعطى هو كيدير في المعطيات. و le projeté de A, cette fois le projeté de A sur BC, merci نمشي من A ل BC mais parallèlement avec AC. ضروري بسبب لك تمشي في المستقيم AC باش تبقاو باراليل يعني هي C. car A appartient à AC. Et puisque toujours la projection conserve le coefficient de collinéarité, cette fois-ci غادي نلقى M le projeté ديالها هي M. لو بروجيتي دو دي قلنا هي اف ام اف حتى هي غادي تساوي ان كار ام اي ا عطينا هي سي. صافي ملي كنبدلو غير النقط ديالنا بلي بروجيتي ديالنا هذه الطريقه. ولو كوفيسيون دو كولينياريتي تيبقى هو. لا كيسيون بي ديدوير كو ام اي لو ميليو دو اف. هنا كاين بزاف الطرق زعما باش نبينوها. اما نستخدم علاقه شار اما بالعلاقه ديال لي بروبريتي ديال لا بروجيكسيون اللي جاتكم سهله وباينه تقدروا تخدموا بها. الوغ عندنا نفس الشيء غنخدموا بهذه بي. قلنا ام دي سي ان كار ام ا. هذه نعم ناخذوها بالعرض يعني بالاخر بالمعطيات اسمحوا لي بلي ريبونس اللي لقينا في لا دوزيام كيسيون. قلنا ام او ايكال ان كار ام بي. وحنايا دابا باش نبينو نشرح لكم هنا واحد شويه. بغيت نبين بان ام هي لو ميليو دو اف. ام هو لو ميليو دو اف. شنو تيبان لكم في لي فيكتور؟ يعني ان مثلا لو فيكتور ام شنو خصو يساوي؟ ام خصو يساوي مثلا ام اف. اولا خصني نبين بان ام او هكا ام او لحقاش انا عندي هنا ام او خصني نبين بان ام او كتساوي موان ام اف. يعني هادشي اللي خصني نبين مثلا بان ام او كتساوي ناقص ام اف. هادي خصني نبينها. يعني بحال كتكتبوها عندكم في واحد الوثائق كتحطها قدامك. يعني خاصني نوصل لهاد النتيجه. إذا وصلت لها يعني أن M هو لو ميليو دو F. ألوغ M E غادي نلقاو هنا M E إيكال أن كار. عندنا قلنا M B عندنا M كنعرفو بأن M لو ميليو دو بي سي هي المنتصف ديال بي سي. دونك ام بي هو لو سونس ديالها ام بي هي نصف ان دومي واحد على جوج سي بي. ما تديروش بي سي بي خصني نمشي في لو ميم سونس. دونك ام بي هي ان دومي سي بي. دونك هنا غادي نلقى واحد على 8
CB. Et on a دابا لقينا واحد l'expression نتاع ME en fonction de CB ou BC. غنمشي عند MF كما بينا في la question précédente عندنا MF égale 1 quart MC. Et MC également MC عاوتاني MC عندي هي 1 demi BC. MC عندنا في الاتجاه الاخر هاك هي 1 على 2 BC donc égale 1 quart fois 1 demi BC. donc غنلقى 1 على 8 BC. هانتوما اللي كتلاحظوا هنايا شنو لقيت انا هنا؟ لقينا ام او هنايا لقينا بان ام او كتساوي 1 على 8 سي بي، وهنا لقيت بان ام اف كتساوي 1 على 8 من بي سي. هنا سي بي هنايا بي سي. دونك هنا ممكن نزيد الا بغيتو تلقاو نفس المتجهه، وكنلقى نلقى بان ام اف كتساوي ناقص 1 على 8 سي بي ناقص 1 على 8 سي بي، و ام او كتساوي 1 على 8 سي بي. اذا راهما يعني سي سون اوبوزي متعاكسين، نقلب عليها متعاكسين. الوغ انا لقيتها الوغ ام او ايكال موان ام اف دو كنكمل هنا دو ام اي لو ميليو دو اف هو المنتصف ديال اف. هذه الطريقه. كاين كما كنقول لكم عده طرق ماشي غير طريقه وحده باش نقولوا لينا. دونك troisièmement la droite ED coupe la droite AC en K. La droite ED هاي la droite ED coupe AC en K يعني غتقاطع مع AC. خصنا نبينها بانها كتقاطع مع AC. هي la droite ED هي هنايا en K كتقاطع مع AC في النقطة K. Montrer que CE égale 5 sur 8 CD. Montrer que CE égale alors montrer que CE égale 5 sur 8 CB. يلا دابا بينا c'est la question, c'est la troisième question. A. Montrons que CE égale 5 sur 8 CB. حنا دابا يلاه بينا بان ام او عاد نقولوا راني نسيتها. بينت بان ام او كتساوي 1 على 2 سي بي. اون ام او هي 1 على 2 1 على 8 باردون يلا بيناها دابا سي بي. وغير باين عندي هنا سي او. انا هادشي بغيت نبين بان السي او كتساوي 5 على 8 سي بي. هنا عندي بان ام او كتساوي 1 على 8 سي بي. باينه ندخل نستعملو غير علاقه شار. الحرف اللي خصني ندخلو هو السي باش نلقى السي. الوغ سي او ام سي باردون هنا ندخل السي قلنا ام سي بلس سي او غتساوي 1 على 8 سي بي. سي او غنخليها في هاد الجهه دونك غتساوي 1 على 8 سي بي. ام سي غتمشي للجهه الاخرى تولي لنا ممكن ندير سي ام اولا ندير موان ام سي نخلي بلس حسن سي ام دونك غتعطيني 1 على 8 سي بي. بغيت نبدا من نفس الاصل سي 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 ام. دوك سي ام هاي سي ام عندها لو سونس هنايا فيغ لو غوش هنايا فيغ لا غوش. سي ام هي هادي دونك سي ان دومي 1 على 2 حيت قلنا ام هي المنتصف ديال بي سي
عندي سي ام هادي ان دومي سي بي، وغادي نعملو بالسي بي هنايا on va factoriser. Donc c'est 1 sur 8 plus 1 sur 2. On a واحد الحساب بسيط غادي نكالكوليو، غادي نوحدو المقامات اللي مازال ما دايروش كيفاش. هنا عندي جوج هنايا 8 دونك نضرب هنا في 4 وهنا في 4. تعطيكم هنايا واحد في 4 هي 4 زائد واحد هي 5. 5 على 8 سي بي حنا بيناها. ودائما انا كنقول كاين بزاف ديال الطرق اللي تقدر نبينها. Deuxième la question, c'est-à-dire déduire que CK égale 5 sur 8 CA. Donc, بينت بأن C كتساوي 5 على 8 CB. ندوزو la deuxième question. B. يعني بغاونا نبينو بأن دابا CK هي CK حتى هي كتساوي 5 على 8 سي ا. دابا بينت بان السي ال 5 على 8 سي بي. دابا شنو ممكن ندير؟ مثلا كتلاحظوا بان السي ام والسي بي كاينين بجوج سور لا دروات بي سي، مي سي كا والسي ا ولات سور لا دروات سي ا. يعني من الاحسن غنديروا الاسقاط على السي ا. كاين بزاف الطرق، كاين طريقه اخرى ممكن نستعمل هذيك لا بروبريتي دو تاليس، لا بروبريتي ديريكت حتى هي نقدر نخدم بها. ونقدروا نخدموا بلا ديفينيسيون ديال لا بروجيكسيون. انا نخدم بلا ديفينيسيون. دونك هنايا سوا غادي نعتبر انا دابا الاسقاط على بي سي، لانني ديك النتيجه اللي بغيت نبين هذوك لي فيكتور اللي بغيت انا نخدم بهم فين كاينين على بي سي. دونك على ا سي سمحوا لي كاينين السي كا والسي ا كاينين سيغ لا دغوات ا سي. دونك غندير انا الاسقاط على ا سي باش نلقاهم. سوا مثلا نحسبوها هنايا بي سكوند، اش خدنا قبيله بي عاود بي بريم، دابا ندير بي سكوند. لا بروجيكسيون sur AC parallèlement à. Alors on a CE égale 5 sur 8 CB et ED كنا بيناها قبايله في واحد السؤال. ED في لا كيسيون دو A قلنا ED بما ان E يعني هو لو بروجيتي دو D sur BC parallèlement avec AB, donc ED est parallèle avec AB. ED est parallèle avec AB et K appartient à ED. نسمي حتى l'ED. Alors EK est parallèle avec AB. Donc P seconde, la projection, le projeté de C. دابا انا فاش كنعتبر انا ديك لا بروجيكسيون في الاول، يعني كنكتب هذه الجمله هذه، يعني ان لي بروجيتي اللي غيجيو من بعد كلهم يعني غادي نديرهم سور ا سي اون باراليل افيك ا بي. فاش كنكتبها انا يعني صافي غنخدم بهاد لا بروجيكسيون. لو بروجيتي دو سي هنايا على ا سي اون باراليل افيك ا بي راه هي سي. كار سي appartient à AC. هنا كنسمي المستقيم اللي كندير عليه انايا الاسقاط. اي بي سكوند دو او دابا غنمشي نشرب هاد الحروف كاملين ندير عليهم النقط كاملين ندير لهم لو بروجيتي نتاع او. شنو هي؟ ها هي او. قلنا هاد او كا كتبتها من قبل او كا باراليل افيك ا بي، وغادي نمشيو عندنا كا كتنتمي لاس سي، يعني هي كا. خصني النقطة خصني لو بروجيتي يكون تينتمي للمستقيم اللي كندير عليه الاسقاط، ولا بوان دو ديبار اللي بديت مع لو بروجيتي كتكون المستقيم تيوازي داك المستقيم اللي كندير معاه لو باراليزم. دونك لو بروجيتي دو او سي كا كار
K appartient à C et EK parallèle avec AB. Ça fait. Et le projeté de C, le projeté de B, le projeté de B sur AC, est parallèle avec AB غادي نلقاها هي A. كنتمنى يكون كلشي واضح هي A. Et puisque ما بقاليش فين غادي نكتب، غادي نرجع نكتب هنايا. نرجع نكتب هنا معليش. خدت نمشي نكون تحت ما يبان لكمش مزيان. Et puisque la projection, on va dire que la propriété de la projection conserve le coefficient de collinéarité, alors, donc, c'est le projeté dialogue C, on a le projeté K, هو 5/8 le projeté de C هو C et le projeté de B عندي هو A. وكما قلت لكم نقدروا نستعملوا حتى الخاصية ديال طاليس حتى هي ما كاين حتى مشكل نقدروا نستعملوها. ممكن نقول عندي سي او سي ام على سي بي كتساوي 5/8 لان سي او كتساوي 5/8 سي بي، اذا سي ام على سي بي كتساوي 5/8 وهاد لي دغوات سون باراليل. دونك سي كا على سي ا حتى هي غادي تساوي 5/8. الوغ لو فيكتور سي كا كيساوي 5/8 لو فيكتور سي ا حتى هي بنفس الطريقه. او نستعملو هاد الخاصيه ديال انا استعملت لا ديفينيسيون ديال لا بروجيكسيون مع البروبريتي ديال لا كونسيرفاسيون دو كوفيسيون كولينياريتي. هنا كتجي نهايه التمرين ديالنا. كنتمنى نكون فدتكم في هذا التمرين، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك كما قلت لكم في الاول، وعملوا واحد اللايك. وغادي يظهر هنايا الفوق واحد التصويت اللي بغى يصوت علينا واش عجبته يعني طريقه الشرح او لا غيكون الفوق تصويت. وان شاء الله اللي كان عنده شي سؤال بخصوص هذا الدرس او الدروس اللي سابقه ما يترددش انه يخلي لنا واحد التعليق، وحنا هنا باش نساعدكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.